السلام عليكم. اليوم عندنا استعراض لمسدس ايرسوفت مميز جدا جدا، والحقيقة الهدف الأساسي ليس استعراض المسدس وإنما تجربة نظام CO2 عشان تشوفون كيف الواقعية في الأداء، علما أن هذا النظام له سلبيات كثيرة. مسدس 2011 دويلر، المسدس هذا في الأصل ناري، صنعتها شركة أرسلان فاير آرمز اللي تأسست عام 2011، فهي شركة جديدة وتحب تبتكر الأشياء الجديدة والغريبة. ومن ابتكاراتها هذا المسدس اللي يعتبر أول مسدس في العالم بسبطانتين. طبعا هو مشابه تماما لمسدس الام 9011 ومشتق منه أيضا، أشهر مسدس في العالم معروف، لكن هذا بسبطانتين. جاءت شركة سايبر جان فصنعتها ايرسوفت طبق الأصل للسلاح الناري، حتى أنه تم حفر شعارات الشركة ليطابق السلاح الحقيقي. تم تصنيعه من مادة الألمنيوم، الوزن الثقيل ذو جودة عالية جدا، الوزن 1406 جرام، الطول 260 ملي، النظام طبعا نصف اوتوماتيك، نظام السي او 2، السرعة 388 قدم في الثانية، وبنشوف مع بعض كم السرعة. سرعة المخزن 26 طلقة. طبعا زي ما تلاحظون سبطانتين، الزناد حتى مو زناد واحد، زنادين. طبعا الكبسولات هذه لازم تناصفها، تجعلها في المنتصف، لازم تجعلها في المنتصف.
طبعا لازم تشدها بسرعة، لا تجلس تنتظر بعدين يتفرغ الهواء اللي فيها. طبعا CO2 هو اختصار لثاني أكسيد الكربون. هذا النظام له سلبيات يعني كثيرة، ولكن هو يعطي واقعية أكثر، فحبيت أنكم تشوفونه معي. الطريقة سهلة، طريقة التركيب. طبعا الآن نشوف مع بعض طريقة إفراغ الهواء، وأنا تعمدت إني أخلي فيها قليل عشان تشوفون الهواء اللي بيطلع منها. إلى هنا وصلنا إلى نهاية الفيديو، أتمنى أنكم استمتعتوا، فأنا حاولت قدر الإمكان أني أدخلكم معاي في الفيديو. شكر خاص للأستاذ أيمن الهاشمي مدير شركة تسريح على توفيرهم هذا المسدس. السعر يتجاوز $1200، هذا الإيرسوفت، وبالنسبة للناري فهو أضعاف هذا الرقم. لا تنسونا من اللايك والاشتراك. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.